خلي البير بغطاه. بعدك حبلوك ومزوج وين ولا الكلب يذبح يموله، كي بغيت الضيف ما يسحبش المعزب خويا وخلي البير بغطاه. بعدك حبلوك ومزوج وين ولا الكلب يذبح يموله، كي بغيت الضيف ما يسحبش المعزب. يا بدك يا بدك. يا عالخير اللي بيهم درناه رجعوه بالسدار والنبزة، الهم على الضيف الرشوينه واليوم رجعوه نبزة. ويا وخلي البير بغطاه بعدو كبلوه خبزة، وين ولا الكلب يذبح يمونه، يبغي الضيف ما يسحبش المعزة. سيس هذه 200,000 من عند احمد بن حاج contre علي. قال لك يا سعد، قال لك مادام شاركت العرف تدمر انا jamais نكمل. الطاهر قال لي ولد عمي والجماعة مستوية. contre عليك يا سعد ولد الحاج هلالي. الصباح تغرب الجميع كاينه بعد سعيد الناس. حتى الكلب بشويات بقد رجلها وسام صايرة حتى بقات دنيا مرة وطويلة. ارجع ارجع ارجع. السوق حماشي خالد. هرجع نشوف.